انت باي حق تتهمين اخواني انهم باقوا على ابوي؟ صدق ما تستحين على وجهك شنيت انت؟ هديدي ويهد عورتني. شوف هاي انا اعرف تصرفاتك هذه كلها، تبي تفرقين بيني وبين اخواني، تبين امي تزعل علي، هذا صيدك. بدال لا تشطر علي روح واجه اخوك اللي قاعد يبوق حلالك كل يوم، بس شاطر تفرد عضلاتك علي. جم جم سمعي ذل في بيت اهلك، انت طالق.